بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى موضوع أعتقد أنه حصري ولم يتم شرحه على قنوات اليوتيوب. الموضوع البوكو ام 3، شاومي بوكو ام 3 الهاتف. طبعا سأريك المشكلة وأريك الحل بإذن الله تعالى. هذا هو الحل النهائي لموت هذا الهاتف. يعني أي فني صيانة يجب أن يعلم ما المشكلة وما هو الحل قبل الشروع في العمل. دائما يجب أن تعرف ما المشكلة وما هو الحل قبل الشروع في العمل. الآن قبل ما نبدأ بإذن الله تعالى أتمنى من الجميع دعم القناة والاشتراك بالقناة، وإذا الموضوع هذا نجح معك وتم تشغيل الجهاز دون أي مشكلة أرجو كتابته في التعليقات. دائما يجب اتباع الأسلوب الصحيح في عملية الصيانة أو عملية السوفت وير. هذا طبعا شيء يجب أن يتقيد فيه جميع الفنيين وجميع فنيين الصيانة وفنيين السوفت وير. هذا الأمر مهم جدا جدا، والله إنه في ناس بدل ما يصلح الهاتف راح يعطل الهاتف بزيادة. بدل ما هو الهاتف في عطل واحد راح يصير فيه أكثر من عطل، نتيجة إنه ما بيعرف شو الخطأ وما بيعرف كيف يعالج الخطأ. دائما نصيحة، إذا ما بتعرف شو المشكلة وشو الحل لا تشتغل بالهاتف، لا تعمل بالهاتف حتى ما تسبب ضرر زائد للهاتف. ولما بروح على فني صياني ثاني بكون عارف المشكلة ما يستطيع حلها، لأنه أصلا الآن أصبح فيه تلف بالصيانة أو بالهاتف وأصبح من الصعب تصليحه. الآن سأريك الطريقة الصحيحة لفحص الهاتف، وسأريك الطريقة الصحيحة لتصليح الهاتف. كما ذكرت، إذا تمت العملية معك بنجاح أرجو كتابة في التعليقات والاشتراك واللايك للفيديو. تابعوا معي نشوف المشكلة ونشوف الحل. طبعا دائما يأتينا البوكو ام 3 أو في أغلب الأحيان يأتي قد طفى لوحده بدون أي تدخل من صاحب الهاتف، فهذا الأمر شائع في البوكو ام 3. طبعا أنا فكيت الهاتف وتم إصلاح الهاتف، لكن سأريك الوضعية التي يأتي بها الهاتف. لو حاولت تشغله ما راح يشتغل. الآن في حال لو فكيت البطارية لمدة مثلا 4-5 ساعات عد تشغيله راح يشتغل الهاتف بدون أي مشكلة. لكن أنت قبل ما تفتح الهاتف سيتم الحل الأمثل ربط الهاتف في جهاز الحاسوب، وهذا يجب أن يتوفر في جميع محلات الصيانة. سنلاحظ بأن الهاتف عند ربطه في الكمبيوتر يظهر بهذه الوضعية اللي هي وضعية ال EDL، وكأنك تقوم بملامسة التست بوينت وإدخال الكيبل. هكذا يأتي أو هكذا أتاني. إذا أتاك بنفس هذه الحالة سأعطيك الطريقة التي تعالج المشكلة بها. لاحظ هنا أي هاتف ام 3 بوكو ام 3 بيجي على الكمبيوتر طافي عندك دخل مباشرة في كيبل يو اس بي. إذا قرأ معك بالوضعية هاي تكون إن شاء الله تعالى هذا الحل الجذري لموضوع موت هذا الهاتف. الآن سأريك الحل بإذن الله تعالى. نرى جميعا هذا الغطاء بعد أن تقوم بفك البورد. هذا الغطاء يجب نزعه بالكامل وإلغاؤه من الهاتف، وسيقوم الهاتف بالعمل 100% وبدون أي مشكلة. وهذه العملية عن تجربة، حتى لو قمت بتسخين الهاتف أو غسل الهاتف وتسخينه يعمل لفترة بسيطة ويعود إلى التلف كما كان مع الزبون، وسيعود الزبون بنفس الخطأ. الآن تم نزع الغطاء. الآن سنجرب الهاتف. هذا الغطاء يتم نزعه بهذه الطريقة، والآن سنعيد تركيب البورد بعد أن قمنا بنزع هذا الغطاء وهو المسبب لهذه المشكلة فقط، ودون تغيير أو نزع أي مقاومات. هذا الموضوع تم نشره من قبل تقريبا فنيين مقتدرين في مجال الهاردوير، وهذا الحل النهائي. وأنا طبعا قمت بتجريبه بشكل عملي، العملية قد نجحت بإذن الله تعالى. الموضوع
يعني إن شاء الله تعالى يكون سهل وبسيط وما يحتاج إلى يعني أي عمليات أخرى، فقط ستقوم بنزع هذا الغطاء وسيعمل الهاتف بالشكل الطبيعي. هنا يجب الحذر، يجب تشغيل وإغلاق الهاتف أكثر من مرة، وأن يعني تدعه لمدة ساعة أو ساعتين وتعيد تشغيله، حتى عندما كنا نقوم بإعادة التشغيل أيضا لا يعمل، يدخل إلى وضع ال EDL. وهذا طبعا الموضوع الذي تم حله بإذن الله تعالى مني شخصيا ودون أي تعب. هذا فقط ما سنقوم بعمله. عند عمل ريستارت سيعود الهاتف للعمل. سابقا كنت أنزع البطارية يعمل الهاتف بشكل طبيعي، وعند تشغيله يشتغل الهاتف، لكن عند عمل ريستارت أو أي إغلاق للهاتف يعود كما كان إلى وضع ال EDL، وكان هذا هو الحل الجذري. إذا كما ذكرنا هنا يجب نزع هذا الغطاء بالكامل، وهذه المكونات تبقى كما هي، لا تعبث في هذه المكونات، وبإذن الله تعالى سيعمل الهاتف بالشكل الصحيح. الآن نصيحة أقدم لك إياها يعني خلال دقيقة. هنا عند التسخين على هذا المكون يجب الحذر من المكونات التي بجواره والمكونات التي بالخلف. هنا يجب عدم رفع الحرارة على هذا المكون حتى لا تسبب تلف للهاتف، وبإذن الله تعالى ستحل المشكلة ودون أي عناء. إذا استنتجنا بأن العملية سهلة وبسيطة ولن تأخذ معنا وقت طويل، لكن احذر من التسخين الزائد على المكونات حتى لا تقوم بإتلاف البورد. وهنا يعمل الهاتف بالشكل الطبيعي ودون أي مشكلة والحمد لله. هذا الموضوع طبعا تم نشره في مجموعات الفيسبوك من قبل فنيين الصيانة، وقمت أنا طبعا بعمل هذا الفيديو لتكون الأمور أوضح للجميع. ودائما طبعا أتمنى لكم التوفيق وأتمنى لكم الفائدة بإذن الله تعالى. كما سنرى الآن هذا الهاتف بوكو M3 وتم حل المشكلة طبعا إن شاء الله تعالى بالكامل. شخص هو تلفون لشخص، سنرى الضبط وسنرى الهاتف بوكو M3 إن شاء الله تعالى تم حل المشكلة. أتمنى لكم دائما التوفيق، أتمنى دعم القناة والاشتراك بها إذا لازلت تتابع الفيديو، وأستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.